خليني نظبط شوي الفرضية. رح أقول لك إنه والله F 1 مش هون plus، هلا هي مبلا ك vecteur بدها تكون plus، بس لسبب ما هال F 2 هي طلعت والله moins شو بعرفني k، k شي رقم مثلا، شي vecteur i plus 3 شو بعرفني h j، وال F 3 اذا بدك plus F 3 égale m a. طيب هلا لنقول ال vecteur F 1 هو هيك مثلا، هذا ال objet تاعي. يلا بالفيديو اللي بعده.